تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده الدرس هيكون صغير جدا. احنا النهارده هنتكلم عن السولت ستاك، هنتكلم عن التارجتنج في السولت ستاك، وهنتكلم على الكوماند لاين using الاكسكيوشن موديولز بتاعت سولت ستاك. الاكسكيوشن موديولز دي هتكمل معانا في كذا حاجه، لان احنا هنتكلم عليها مثلا في الستيت فايل. اللي انت اكنك بتكتب كونفيجريشن اللي احنا كنا شرحناها قبل كده، عشان تقدر تابلايها على كذا سيرفر من سيرفر واحد اللي هو من سولت ماستر، وما بتقدرش ان انت تعمل الدونكي جوب كل مره. فانت بتعملها مره واحده وبتقدر تابلاي عليها كذا مره، تقدر تعملها كذا مره، وبتاخد نفس الافكتس اللي انت بتعملها كل مره. طبعا لو انت غيرت حاجه جديده، الافكت الجديد اللي تشينج الجديد بيحصل وبيكتب لك ان في تشينجز. لكن لو انت مثلا بتعمل حاجه وهي اوريدي معموله، هيقول لك ان هو اللي تشينج applied successfully but there is no change. تمام. نتكلم بس اهم حاجه من التارجتنج. انت اهم حاجه من الحاجات ان انت ازاي تابلاي الانفورميشن من السولت ماستر، ازاي تسند الكوماندز للسولت مينيون. ده بيعتمد على كذا حاجه، بيعتمد على الجرينز، البيلر، كوماند ماتشر، الليست، النو جروب. الجرينز هنا بمعنى ان معنى الجرينز هو static data عن السيرفر اللي انت بتحاول تعرف تعمل عليه الابلاي الكوماندز بتاعته. يعني على سبيل المثال most الانتربرايز مثلا بيستخدموا الا يوبنتو اوبريتنج سيستم، ريد هات. ممكن الريد هات يكون فيرجن معينة، السولاريس يبقى فيرجن معينة، الاوبريتنج سيستم مختلف. فانت مثلا عايز تعرف information عن let's مثلا give you an example for this. يعني انت دلوقتي عندك ان انت عندك باتشنج، وعايز تعرف في السيرفرات كلها اللي موجودة عندك. عايز تعرف السيرفرز دي هل هي على اللاست ابديتد ولا النوت ابديتد، وعايز تشوف على اوبريتنج سيستم معين. يعني على سبيل المثال عندك في دلوقتي يوبنتو 18 كذا، وعندك 16.04 و 14.04. فانت دلوقتي عايز تعرف الحاجات كلها، عايز تابديتها على اللاست اوبريتنج سيستم اللي هو مثلا 18.04 تقريبا او 0 not sure what is last operating system بتاع يوبنتو. انا اخر حاجه استخدمتها كان 16.04. تمام. فانا دلوقتي عايز اعمل لهم ابديت، فانا عايز اجيب كل الكوماندز دي. فانا ممكن ان انا اتارجت الاوبريتنج سيستم using الاوبريتنج سيستم، اقول اللي هو يوبنتو طلع لي كل الموديولز اللي هي كل الانفورميشن، كل السيرفرز اللي هي بتستخدم اقل من 18.04. تمام. دي حاجه من الحاجات اللي انا ممكن استخدمها. جريدز. البيلر عبارة عن ان انت بتسند secret keys للمينيونز. يعني فور اكزامبل انت دلوقتي عندك الباسورد بتاع يوزر في ال SQL. انا هشرح دي من ديتيلز اكتر بعد كده، لكن دي مش دلوقتي خالص. يعني هي الانفورميشن كلها اللي انت بتقدر تسند secret keys للمينيونز. هنا بتارجتنج بنستخدمها في ايه؟ ان انت عايز تماتش، تشوف ان السيكريت كي ده يقدر اللي هو بيماتش السيرفر موجود عنده ولا لا. ده باختصار شديد. الكومباوند ماتشرز هو بتستخدم اكتر من كذا انفورميشن، وتشوف هو بتاع. يعني على سبيل المثال انت عندك اوبريتنج سيستم فيرجن كذا، وهل هو بالاي بي ده او بالسبنت ماسك دي هو موجود هنا، فيطلع لك لو هم ترو كل كل الويب سيرفرز هتطلع لك مثلا في ترو ولا لا. الليست، فكرة الليست اللي انت بتقدر تقول انا عايز كمبيوتر 1 و 2 و 3. ليتس مثلا سي اللي احنا عندنا 5، فانا عايز 1 و 3 و 5 بس هم اللي يترن عليهم، او 1 و 2 او 1 و 4.
ممكن كمان في تارجتنج باليوزر بالكمبيوتر نيم اللي هو بالدي ان اس المنيون اي دي اللي احنا كنا كتبناه المره اللي فاتت، اللي هو كان سولت داش منيون. ممكن كذا يبقى منيون 1 منيون 2 منيون 3 على حسب الاسم اللي انت تستخدمه من منيون اي دي. في النوت جروب فكرته كلها ان انا بستخدم داش ان وبقول انا عايز مثلا مينيون 1 ومينيون 3 دولت الويب سيرفرز بتوعي، فهم دولت تحت الستيت اسمهم كلمة ويب سيرفر. فانا لما ارن بالويب سيرفر ان انا بتارجت بالويب سيرفر فهي 1 و 3 هيرجعوا لي. لو انا مثلا عملت بالداتابيس ف 2 و 4 مثلا هم اللي هيرجعوا لي. لو انا عايز يبقى استريكس يبقى كل الناس هترجع لي. بس هو دي فكرة التارجتينج. طيب خلينا نروح على اكزامبل معين. فانا مثلا انا الاول عشان اعرف الجرينز بتتجاب ازاي، فانا هعمل salt asterisk test bank هنا، دي هيترجع لي true، فده اسم المنيون. لو كان انا عندي كذا اكتر من كذا منيون كان هيطلع لي true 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 true. تمام. لكن انا لو انا عايز اعمل اخد ده بس لوحده هنا كده انا بتارجت بالمنيون اي دي، المفروض هنا يرجع لي true. طيب انا عايز اتارجت بال هستخدم نفس الكوماند ده بس هستخدم عايز اجيب الجرينز دوت ايتمز. هنا دي الجرينز الانفورميشن هي static داتا موجودة معروفة عن عن المينيون. طيب انا لو عايز اللي انا مثلا عايز الاو اس ريليز يبقى 16.04، انا عايز اتارجت كل الاو اس ريليز بتاعهم 16.04. كل اللي انا هعمله ايه، انا هعمل salt ده جي الاو اس ريليز 16.04 تيست دوت بينك قال لي true. طيب لو انا عملت مثلا انا دلوقتي ما عنديش اللي هو 14 ما عنديش اصلا، هيقول لي no minion matches the target، هو ما فيش اصلا اي حاجه ماتش للاو اس ريليز. انا طبعا الكلام ده ليه عشان انا اصلا فعلا ما عنديش الا منين واحد. طيب انا لو عايزه ليست بلست ازاي، بقول له ان انا عايزه او اس ريليز و بقول له اسم المنيون اللي عندي، فانا عندي هنا salt dash minion، ولو عندي كذا واحد فبقدر اعمل واحد كده وبكتب مثلا salt dash minion 2 3 whatever الاسامي بتاعتهم اللي هو minion id. فانا عندي واحد فهو ده بس اللي انا هقدر اتست عليه دلوقتي فهيقول لي true. طيب النود جروب بتبقى ماشيه ازاي، انا ممكن اقول له ان انا عايز الاو اس ريليز الجي. هو الفكرة كلها سوري مش النود جروب، هنا الكومباوند ماتشرز هتبقى داش سي، وهقول له ان انا عايز الاوبريتنج سيستم بس هنا هتبقى جي ات كذا and النيم بتاعه بيستارت بسولت. فانا كده عملت بالمنيون اي دي وعملت ان الاوبريتنج سيستم بتاعه 16 بوينت الاو اس ريليز سوري 16.04 فقال لي true. ممكن ان انا استخدم اي حاجة من الحاجات التانية مثلا الاو اس يوبنتو فلو قلت له الاو اس هنا قلت له يوبنتو فهيطلع لي true. طيب لو خلينا نجرب ان هنا نغيرها تبقى ريد هات، المفروض هنا هيديلي فولس، هو مش هيديلي اي حاجة. ازاي السولت مينيون بيفهم ان هو ده اللي هو التارجتنج؟ تمام. سولت ماستر بيبعت برودكاست مسج، بيبعت الكومباند بتاعه اللي هو فيه تارجتنج السولت. كل السولت مينيونز بتاخد على البورت بتاخد الانفورميشن، فبتشوف هل انا بماتش التارجت ده ولا لا. لو انا بماتش برن الفانكشن اللي هي مثلا هنا بتبقى تيست دو بينك وبترجع ليها بترجع الريزلت للسولت مينيون السولت متاسف السولت ماستر. لكن لو هو مش بيماتش
ساعتها هيرجع مش هيرجع حاجة للسولت ماستر. طيب هو بيستخدم ايه السولت ماستر؟ in background بيستخدم حاجة اسمها match dot list. يعني على سبيل المثال انا هنا عندي salt menu، هو ده الكوماند عندي، وبقول له match dot list salt menu بيشوف الكوماند كده، فهنا المفروض هيطلع لي اللي هو true. يعني هو السولت menu بيشوف اللي هو match dot list السولت menu. طيب لو انا كتبت مثلا هنا salt، المفروض هنا كده مش هيرجع لي حاجه لان هو مش بيماتش كده. السولت منيو مش هيرجع حاجه، السولت منيو ما شافش الكوماند، قالك انا مش بماتش، فانا مش هرجع حاجه للماستر. اتمنى اللي هي تكون واضحه. بالنسبه للنود جروب انت بتعرفها، بتخش على ال etc salt master configuration file، وبندور على النود نود جروبس بالظبط. هنا بتكتب النود جروب بتاعتك بس نود جروب مش موجودة. into easy هنا الليست بتاعتها بس كان بيبقى فيه example تقريبا من انت تكتب النود جروب ازاي. anyway هنا النود جروب ممكن نجيبها من هنا النود جروبس بالظبط. هو هنا بتعرف النود جروبس، هحاول ان انا الاقيها هنا في سولت ماستر. بالظبط هي هنا النود جروب. بتقدر تعمل الجروب الاولاني، فانت مثلا هتقول له انا عايز ليست الجروب الاولاني 1 و2 و3 و4، فهو ده هنا بيلست بالمنيون اي دي. هنا قال لك لا انا عايز النود الجروب التاني اللي هو بيبقى بيوزنج الجرينز الاوبريتنج سيستم بتاعهم ديبيان، اند الاسم بيبدأ بفو دوت دومين دوت كوم. النود جروب التالت اللي هو بيستخدم الاوبريتنج سيستم نيديان، وهم موجودين في الجروب الاولاني، فده برضو بيسهل الدنيا عليك. وبتقدر بعد كده ترن الكوماند على بالنود جروب. فهو لو المنيو بيماتش النود جروب دي هيرن، لو مش بيماتش مش هيرن. فده الفكرة كلها. يعني حاجة من الحاجات اللي انا مثلا عملتها، اللي احنا بيبقى عندنا HQ server و DR servers، فانا حطيت كل الاي بيز اللي هي حطيت الليست، وحطيت النيم منيون اي دي بتاعت ال HQ في نود جروب معينة، والدي ار في نود جروب معينة. فانا لما برن بال HQ، وبعد كده برن بالدي ار، فبيرجع لي الريزلتس هنا والريزلتس هنا. دي حاجة بتسهل الدنيا بسرعة، لان انا ببقى شايف الدنيا، انا محتاج، انا عايز اعرف ايه اللي موجود، عايز اشوف سيرفر اب ورانينج، الميموري بتاعت ال HQ تمام، الدي ار تمام، المشكلة فين بالظبط. فده بتسهل لي الدنيا بدل ما ارن على السيرفرز كلها ومش قادر اعمل. ده طبعا ديبند على الاركتكتشر اللي انت بتستخدمه في الشركة عندك. طيب اعتقد كفاية كده، ده موصلي للتارجتنج. انت مش هتستخدم حاجة اكتر من كده في التارجتنج، لان هو مفيش اي حاجة تانية. نتكلم في حاجة بقى تانية، اهم حاجة بالنسبة لنا حاجة اسمها الاكسكيوشن موديولز. ده الاكسكيوشن موديولز انت مثلا تقدر ان انت تاد يوزر، تديليت يوزر، تنستول باكج، تقدر تعمل كذا حاجة من عن طريق الكوماند لاين. بس هي دي مش احسن حاجة، ان انت المفروض ان انت تكتبها في فايل، حاجة اسمها state فايل، والstate فايل ده انت بترنه، بعد كده هو بيقدر يعمل لك الحاجة اللي انت عاوزها. لكن انت لو عايز حاجة تتعمل بسرعة، فده ممكن يكون سهل جدا بالنسبة لنا في الاول خالص، وده لازم نتعلمه على طول في الاول. طيب
على سبيل المثال تيست لوبينج ده اكسكيوشن موديول. هو الفكره بتاعته اللي هو بيشوف هل المنيو ده ران اب وراننج ولا لا. لو منيو هنا لو قفلناه، خلينا نعمل ستوب للمنيو. فانا هعمل سيرفيس سولت منيو ستوب ونعمل تيست لوبينج. هنا المفروض اللي هو هيقولي اللي هو مش شايف، هيدينا خالص سولت منيو مش موجود. هنستنى شوية. بالظبط menu didn't return no response. طيب خلينا نعمل له start تاني. salt menu نعمل test bank ادانا true في ثانية. الموضوع سريع جدا في salt stack. ده من الحاجات اللي انا بحبها جدا، ده بسبب اللايبرري بتاعت النتورك لايبرري بتاعت ZeroMQ اللي انا شرحتها قبل كده. طيب خلينا ندي example تاني. let's say مثلا اللي انا عايز اعمل install package، فانا هكتب salt. اول حاجة مثلا خلينا نشوف مثلا دي package dash n dash n. انا عايز مثلا اجرب على wget. هل انا عندي wget ولا عندي wget؟ طيب عندي curl عندي curl. طيب عندي get. ما اعتقدش ان انا عندي get. عندي get. ما عندي get. ما عنديش، اكيد ما عنديش اباتشي. اباتشي 2 ما عنديش اباتشي 2. طيب حلو جميل جدا. تعالى نعمل انستول للاباتشي. فانا عايز اقول له باكج دوت انستول اباتشي 2. دلوقتي salt master هيعمل انستول الاباتشي 2. انتوا شايفين السرعة؟ دلوقتي انا دلوقتي قال لي اللي هو عمل يبنت عمل اباتشي 2. تعالى نخش كده نشوف cd etc اباتشي. عندي الاباتشي 2 نزل. نرجع نرجع grep at الاباتشي 2 نزل. طيب خلينا نعمل purge الاباتشي 2. Apache 2 removed. تعالى نشوف الاباتشي 2 دلوقتي. sorry Apache 2 حصل لي removed. طيب خلينا في برضو package دوت delete تقريبا في salt modules package. yes salt modules package. انا عايز الديسترو عندنا اللي هو اليوبنتو. انا مش شايفها. يس اهي apt package. انا دلوقتي عايز اعمل في delete، فهي هتبقى app هنا بي delete revo from source list. في حاجة تانية delete بالظبط. هنا app package dot purge الباكج name زي ما احنا كنا شغالين، زي ما انا عملت بالظبط كده. في package dot remove برضو ممكن تستخدمها. must be passed as a python list name parameter will be ignored if passed. الفكرة هنا اللي انت ممكن تكتب كذا list. اللي هنا ال execution modules كمان بتاخد parameters. انا مش عاوز كل ال execution modules، يعني كل ده execution modules كتيرة جدا. الفكرة في ال execution modules اللي انت بتحاول تشوف انت محتاج ايه. حاجة من الحاجات الجميلة جدا لو انت بايثون ديفلوبر اللي انت ممكن تشوف السورس كود بتاع الاكسكيوشن موديولز. يعني على سبيل المثال انا استخدمت بتاع تيست دوت بانك، فانا ممكن استخدم هنخش من الاول خالص.
بخش على salt stack repo، اخش على salt اخش على salt فدخلني على الماستر برانش. انا دلوقتي عايز اخش على الاكسكيوشن موديولز، فهكتب الموديولز دي. الاكسكيوشن موديولز بتاعتي كلها انا مثلا استخدمت بتاعت تيست تو بينج، فانا عايز اخش على تيست بي اي، هي دي موستلي. انا عايز اجيب تيست بينج، فهتلاقي هنا ده الكوماند لاين سولت استريكس تيست بينج، ادي الاكسكيوشن موديول مكتوب ببايثون. طيب لو مثلا عايزين نستخدم نرجع لسولت، عايز اخش على الموديولز. انا في الموديولز دلوقتي لا، انا عايز اخش على سولت، بعد كده عايز اخش على الموديولز، وعايز اخش على الباكجز اللي احنا استخدمناها. فانا كنت مستخدم ال apt package اللي هي بتاعت يوبنتو، فعايز اعمل باكج دوت انستول، فهتلاقي الباكج دوت انستول موجودة salt asterisk package dot install package name، وهتلاقي الاكزامبل اللي هو بالسورسز موجودة، وهتلاقي طبعا البايثون كود بتاعها كل ده. I'm not Python developer، فانا مش هعرف اشرح البايثون، لكن ده مصري لو حد interested في حاجة زي كده. خلينا مثلا ممكن نعمل example تاني. ممكن نعمل ناد user مثلا، add user add add. انا برضو مش حافظ، فخلينا ندور. انا هكتب هنا user add، فتلاقي هنا في الويندوز في جروب اد موديولز يوزرز، وانا عايز اخش على موديول يوزرز. هتلاقي يوزر اد اللي هو انا استخدمه لينكس ام بي تي نت بي اس دي اوبن بي اس دي يوزر اد يوزر ديل. فانا دلوقتي انا عايز استخدم يوزر اد فانا هكتب ايه. انت ممكن هنا في كذا بارامترز، اليوزر ممكن ياخد اليو اي دي جي اي دي جروبز الهوم الشل، لو انت عايز تقعد على اليوزرز كلها. فحاجه من الحاجات اللي انت سهله جدا، اللي انت دلوقتي انا عندي جالي اللي هو اكسبانشن، عندي 5 سيرفرز، فانا مش هخش على كل سيرفر اقعد اعمل له يوزر بتاعه، لا انا هخش مره واحده اكتب الكوماند ده يوزر اد اليوزر بتاعي، واكتب له المين جروب والجروب بتاعي والجروبس اللي هو فيها والهوم دايركتوري بتاعته والشل بتاعه، فساعتها دي نعمل. انا دلوقتي هستخدم يوزر اد واد يوزر لوحده. تمام، انا عشان بس الناس برضو تكون شايف الموضوع، انا هنا ما عنديش الا يوزر ادمن 1. لكن انا لو عملت let's say سوري ليه ما خدتش كوبي user add وهسميه وائل. المفروض هنا هيكريت لي الدايركتوري بتاعتي وائل. خلينا نشوف بالسرعة دي فهو كريت لي دايركتوري وائل، دايركتوري وائل مفيهاش اي حاجة. طيب في برضو حاجة من الحاجات اللي انا برضو استخدمتها قبل كده اللي هو cmd.run. طيب يعني على سبيل المثال انا عملت create لوائل، انا عايز دلوقتي ان انا اكتب فايل مثلا في الدايركتوري بتاعت وائل. ممكن اعمل له touch مثلا hello.txt. ممكن كمان اكتب فيها hello.txt، بس انا بقى هرنها touch فين، فممكن اكتب له كده واقول له ال cwd بتساوي مثلا home وائل ونرن. تمام، تعالى نروح هنا.
hello.txt. الفكرة انا دلوقتي هنا وريت له ال current working directory hello home وائل، ورحت عامل ال hello.txt كريت له الفايل جوه الهوم وائل. ده يدل ان سولت سريعة جدا. الاكسكيوشن موديولز كتيرة جدا، تقدر تستخدم الاكسكيوشن موديولز. الدوكيومنتيشن سهلة. عايز تريموف اليوزر هتقدر تريموفه، عايز تكريت يوزر جديد هتكريته. كلها موجودة في الدوكس. زي ما انا قلت، هو فكرة الدوكس اللي هو هي فيها كل الانفورميشن اللي انت محتاجها. عايز تغير وتكتب، هو تقدر تشوف البايثون كود بتاعه ان هو كله open source. mostly that's how كل حاجة تقريبا انت محتاجة تفهمها عن ال execution modules. اشوفكم في فيديو تاني.